السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي، مرحبا بكم معايا من جديد. غادي نحضر معكم اليوم كيكة كوكو ستار تركية أو كيكة 3 الملاعق اللي كتجي غزالة في المذاق ديالها، متشبعوش منها. غادي نخدموا هاد الكيكة بالملعقة كيف ما كتشوفوا، ملعقة كبيرة. وغادي نحتاجوا في المقادير ديالها 3 ديال البيضات بحرارة المطبخ، و3 ديال الملاعق كبار. قلنا غادي نخدموا بالملعقه 3 ديال الملاعق ديال الشوكولات بودر اولا الكاكاو، قريصه ديال الملح، وواحد الخنيشه ديال الفاني اولا فاني اولا معلقه ديال الفاني، 3 ملاعق من زيت المائده، و3 ديال المعالق ديال الطحين اولا الدقيق فرينه، وخميره الحلويات من فئه 8 غرام، و3 ديال المعالق ديال الحليب، و3 المعالق السكر. هادو هما المقادير ديالنا. الاناء ديالنا اللي غادي نخدموا به البيض، غادي نكب داك الرشه ديال الملح، البيض، غادي نضيف ملعقه صغيره ديال الفاني، غادي نضيف 3 ديال المعالق ديال السكر ديالنا، 3 المعالق سكر كبار، غادي نضيف 3 ديال المعالق الحليب، 1 2 3، و3 ديال المعالق ديال الزيت، واحد، صافي. وكنطرب كلشي في الخلاط. من بعد غادي نضيف الدقيق و 3 المعالق ديال الدقيق وخميره الحلويات، غادي نغربلهم وغادي نضيفهم. اللي تخفق ليا شويه البيض، غادي نضيف عليه 3 ديال المعالق ديال الدقيق و3 ديال المعالق ديال الكاكاو وخميره الحلويات اللي قلنا فيها 8 غرام اللي غربلتهم. هذا هو القوام ديال الكيك ديالي من بعد ما وجد. هانتي كيف ما كتشوفوا كيجي خفيف. هنا خديت مول القطر ديالو تقريبا 28، فرشته بورق الزبده ودهنت الجوانب ديالو بالزبده والدقيق، وغادي نفرغ الخليط ديالي. كنحاول نوزعو شويه. هو الطبقه ديالو كتجي رقيقه دغيا كتطيب. كندخلو الفران اللي عندي ساخن من قبل على عافيه مهيله، دغيا كيوجد حيت الطبقه ديالو رقيقه دغيا كيطيب. غنستغلوا هاد الفرصه هذه اللي كطيب فيه الكيكه، وغادي نطلعوا الكريمه ديالنا الشونتيي. عندي هنا كاس ديال الحليب 100 تقريبا 100 مليلتر، وكاس ديال الكوك، وغادي ندير 2 معالق ديال الفاني، وكريم شونتيي 100 غرام. غادي نكب الحليب ديالي، وغادي نضيف 2 معالق ديال الفاني اللي قلنا ولا 2 فانيات،
وهاد الكريمه هذه اصلا كتكون فيها السكر، بغيتو تضيفوا السكر، بغيتو تزيدوا الحلاوه ضيفوا السكر. انا غادي نخليها تطلع ليا الكريمه ومن بعد نضيف الكوك. هنا الكريمه ديالنا هي واجده كيف ما كتشوفوا. غادي نضيف عليها الكوك اولا جوز الهند، كاس ديال الكوك قلنا ولا جوز الهند، وكنخفقها حتى كتنسجم ليا المكونات كاملين مع بعضهم. وهذه هي الكريمه ديالي بعد ما خفقتها مع داك جوز الهند اولا الكوك. كتصبح لي الكثافه ديالها على هذا الشكل هذا. صافي ملي غادي نتسناها حتى يخرج الكيك من الفرن، وغادي نسقيه وغادي نضيف عليه الكريمه ديالي. هذه هي الجينواز ديالي بعد ما طابت كيف ما كتشوفوا. كتجي رطبه هشيشه الجينواز، حيت لا انا ورق الزبده. صافي غادي نردها للمول وغادي نسقيها. تناخذ فرشيطه وكنسق، نحاول نثقب. كنسقيه بكاس ديال الحليب مع السكر. كنخليه حتى كيشرب، من بعد نضيف الكريمه. غادي نضيف الكريمه ديالي اللي خفقتها. نحاول نوزعها. نحاول ما امكن نسوي السطح ديال الكريمه، نقادو مزيان، ما نخليهش عشوائي. بعد ما سويت سطح الكريمه كيف ما كتشوفوا، غادي نحضر الكاناش. عندي 200 غرام ديال الشكلاط اسود ذوبته في بان ماغي، وغادي نضيف عليه واحد بيرلي ناتور. خلط الكل جيدا.
بعد ما بردت الكاناش ديالي شويه كنصبو وكنحاول نوزعو غير بالمهل على الكريمه. بالنسبه للتزيين اختياري على حسب الرغبه. انا غادي هنا غادي نحك شكلاط ابيض في الحكاكه الرقيقه وغادي نزين به. وغادي نزين بالشكلاط ابيض. الطبق النهائي ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى ينال اعجابكم، وما تنساوش تشتركوا معايا بالقناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، وتبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء والاحباب. كيجي كيف ما كتشوفوا هكا. نقطع معكم واحد القطعه باش تشوفوا القوام ديالها من الداخل. كتجي على هذا الشكل هذا.